ما كنتش بغيت ندير هذا الفيديو هذا، ولكن كاينه بزاف ديال التناقض. بغيت غير نشرح لكم واحد القضية. شوف، لائحة المنتخب الوطني المغربي خرجت في الصباح، قلت لكم انس صلاح الدين ما خصوش يكون، خاص سفيان الكرواني اللي يكون. واخ مشيت قلت ماشي مشكل، قلت لكم هذيك اختيارات مدرب. ولكن ملي مشيت وبقيت كندورها في راسي، بقيت نقول شنو هاد العبث، شنو هاد العبث، شنو المعيار اللي خدا وليد الركراكي باش نادى على انس صلاح الدين وخلى سفيان الكرواني؟ شنو المعيار اللي خدا؟ سؤال دوخني، هاد السؤال هذا دوخني، بغيت نعرف شنو المعيار. شوف، انس صلاح الدين وسفيان الكرواني، سفيان الكرواني متفوق في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء، متفوق على انس صلاح الدين. وانس صلاح الدين كاينه في المنتخب الوطني المغربي، وسفيان الكرواني ما كايناش في المنتخب الوطني المغربي. اش من معيار خديتي؟ ما هو المعيار اللي خديتي باش تنادي على انس صلاح الدين وتخلي سفيان الكرواني؟ انا بعدا ما فهمتش بكل صراحة. انا اللي يجاوبني على هذا السؤال هذا ويشرح لي السبب نقول له ها البوجور ديالك، برافو عليك، انت هي كتفهم في كورة، وانت هي كتفهم في كورة وكثر منا بألف مرة. جاوبني على هذا السؤال، لماذا وليد الركراكي نادى على انس صلاح الدين وخلى سفيان الكرواني؟ لماذا؟